عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم طابل الفا فيديو جديد ان شاء الله على لاشين كوميرسيال نوليدج. بو هاد الفيديو هذا غادي نتناولو فيه لو شابيتر ديال لونتربريز اي لو سوسيال. شابيتر مزيونه بزاف غادي تاهلنا باش نقراو لونفيرونمون دو لونتربريز. هاد ان شاء الله غادي نتناولو في هاد الموضوع هذا بريميرمون لا ديفينيسيون كيف العاده، كما كنقول دائما لا ديفينيسيون لي ديفينيسيون اللي غادي يأهلوا اي واحد باش يفهم الدرس ديالو مزيان، هما القلب ديال الدرس. ابخي غادي نشوفوا لي رول دو لونتربريز، غادي نتعرفوا على دو رول اللي هما سبيسيال و برينسيبال. من بعد غادي نشوفوا لو برينسيپ دو لو اس تي، اوسي غادي نشوفوا ان كونكلوزيون كيف العاده اللي غادي نعاودوا كلشي مع زيرو باش داكشي يبقى مرسخنا في الدماغ. على بركه الله، اول حاجه عندنا لي ديفينيسيون ديال دو ديفينيسيون. عندنا لو بروميير مو عندنا لونتربريز، يوصي عندنا لو سيستيم. نقراو لونتربريز ونشرحوها. لونتربريز est un agent économique ou bien يمكن نقولوا système organisé dont la fonction principale est la production des biens commercialisés, des biens et services destinés à être vendus sur le marché. بون لونتربريز ديفينيسيون ديالها كتكون معروفه بطبيعه الحال. الا كنت ديتي كتقرا في لو برونش كوميرسيال دازت عليك شهر ومازال ما عارفش لونتربريز، راك ما درتي والو. نعاود نقراها لكم باش تفهموها مزيان. لونتربريز ايت ان اجون ايكونوميك، يعني هي واحد لاجون ايكونوميك، وغادي نتطرقوا فيما بعد لي زاجون ايكونوميك غادي يكون عندهم فيديو ديالهم خاص بوحدهم في القريب العاجل ان شاء الله. او بيان ايت ان سيستيم اورغانيزي، هي واحد لو سيستيم اللي غادي نشرحوه من بعد، اللي هو منظم. دون لا فونكسيون، عنده واحد لا فونكسيون برينسيبال. لونتربريز عندها واحد الهدف الرئيسي اللي هو لا برودكسيون، يعني برودكسيون دي بيان كوميرسياليز، برودويزي دي بيان كوميرسياليز، يعني لي كوميرسياليز بطبيعة الحال معروفين. الكوميرسياليز هما اللي كنقراو، هما حنا اللي كنقراو بطبيعة الحال. دي بيان برودوي بطبيعة الحال، اي سيرفيس دي سيرفيس destinés à être vendus بطبيعة الحال غادي خصهم يتباعوا sur le marché. هاد لي بيان هاد لي سيرفيس pour qui؟ pour les clientèles, pour les consommateurs. صافي لونتربريز واضحه، هي واحد لاجون ايكونوميك اللي عندها واحد الهدف اللي هو كتبرودوي كتبرودوي. نخليو حنا دي بيان اي كونسوماتور ديك غير باش اللي تنساتكم دي بيان يمكن لكم ديروا دي بيان كونسوماتور بطبيعه الحال، غير كل واحد وكيفاش كيدير لا ديفينيسيون ديالو هادي معروفه. كل ما درتي ديال كل ما كانت افضل، فهادي باش كتفسر لك يعني راه كتبرودويزي دي بيان كونسوماليز، ولا يمكن لك دير غير دي بيان اي سيرفيس destinés à être vendus باش يتباعوا بطبيعة الحال sur le marché. Un système est un ensemble d'éléments en interaction dynamique organisée en fonction d'un but. يعني le système هو مجموعة من العناصر، ولا هو هذيك واحد مجموعة من العناصر في واحد يمكن نقولوا صفة متفاعل ديناميكيا، منظمه. داك العناصر هو داك لو سيستيم، هو داك العناصر اللي فيه هي منظمه لواحد الهدف معين اون فونكسيون دان بيت. كنظن واضحه. واحد السيستيم، هاد لو سيستيم هو مجموعه من العناصر اللي هي منظمه لواحد الهدف معين. كنظن لونتربريز اي لو سيستيم دابا واضحين، حنا دابا مأهلين باش نفهموا الدرس. بون برومييرمون في الدرس ديالنا عندنا لي رول de l'entreprise. غادي نشوفوا deux rôles qui sont spécifiques ou bien principal. Le premier rôle c'est le rôle économique. هاد لو رول عطيتكم فيه ثلاثه ديال لي ديفينيسيون ديال هاد لو رول، ثلاثه ديال هاد الانواع د هاد لو رول هذا في ايكونوميك. شنو كيدير؟ Bon, pour le premier A, le grand A, c'est la satisfaction des besoins des consommateurs, les clients. كيفاش l'entreprise crée des besoins chez les consommateurs et cherche à le satisfaire. يعني l'entreprise كتكري دي برودوي، كتصنع دي برودوي، كتبرودوي داك لي برودوي، داك لي بيان اي دي سيرفيس. بوكوا بعدا كتصنعهم لي كونسوماتور اللي هما لي كليون، وكتقلب باش ترضيهم. حتى هو الهدف، تصنع واحد الحاجه وكتقلب باش ترضي داك الكليان. نشوفوا لا غران بي سي لا ريباراسيون دي ريفوني. كيفاش؟ rémunération des autres agents économiques par la richesse créée par l'entreprise appelée la valeur ajoutée. اسمحوا لي الا كنزرب انا نعاودها بطريقه ماشي سريعه. réparation des revenus, rémunération des autres agents économiques par la richesse créée par l'entreprise appelée la valeur ajoutée. يمكن نقولوا réparation des revenus هي توزيع الدخل،
توزيع الدخل par la valeur ajoutée بطبيعة الحال créé par l'entreprise appelée la valeur ajoutée واللي غادي نقراوها من بعد. هاد la valeur ajoutée كتجينا في كنظن في الكلاسيفيكاسيون ايكونوميك دو لونتربريز وغادي نشرحوها مزيان تما، ولكن ماشي مشكل نعطيكم عليها واحد الفكره. لا فالور اجوتي يمكننا نحسبوها باغ الا نقولوا لا برودكسيون كنظن موان لا برودكسيون موان لا كونسوماسيون انترميديير. وهاد توزيع الدخل كيتوزع بطبيعه الحال على العمال المزودون الابناك، يعني على لي زومبلويي لي بونك لي فورنيسور. واضحه. سي ريشيرش دو بروفي. pour recherche de profit يعني غادي نشرحوها كتعني les agents économiques recherchent les agents économiques من بيناتهم l'entreprise recherche un avantage de leur fonction كيقلبوا على يمكن نقولوا دوافع الربح، كيقلبوا على واحد الدوافع اللي هاد لي زافونتاج يمكن نعتبرهم دوافع الربح كما نقولوا de leur fonction. كنظن واضح لو رول ايكونوميك. نعاودوهم. Le premier rôle c'est la satisfaction des clientèles. كيفاش كنصنع واحد البرودوي كرييت ان برودوي من بعد كذا كنقلب على باش نساتيسفي الكليونت باش نخليهم فيديل ليا كيفاش ترضي الكليون. ابري عندنا توزيع الدخل كيتوزع على لي سالاريي لي فورنيسور لي بنك و لونتربريز باغ لا ريشيرش بطبيعه الحال كريي كما قلنا باغ لونتربريز ابلي لا فالور اجوتي. ذكرنا داك لا فالور اجوتي قيمه الربح كنذكروا هي كيفاش نحسبوها بلا برودكسيون يعني قيمه انتاج موان لا كونسوماسيون انترميديير لي كو انترميديير الوسطاء. عندنا في الصف الاخر ريشيرش دي بروفي. لي زاجون ايكونوميك ريشيرش ان افونتاج دو لور فونكسيون كما قلنا كتعني دوافع الربح بكل بساطه. ابري عندنا لو رول سوسيال واللي هو الرول الثاني. هاد لو رول سوسيال يمكننا نشرحوه على اساس 4 بوين خليتهم بساطين. éducation des salariés et des consommateurs des formations. كيفاش يعني كان ليدوكاسيون دي سالاري يعني هاد لو سالاري مثلا واحد لومبلوي ديما كيجيني منه شكايات بها دائما كيجيو منه انت ما غاديش خدمتك ما جو سي با كوا مثلا لو بروميير ثين اي اول حاجه كيديرها هاد لو شيف دو بوست او بيان لو ماناجر ولا لو باترون عام مثلا ديال لونتربريز. ملي كتجي بعض الشيكات من واحد الشخص اول حاجه كيفكر فيها يمكننا نقولوا مثلا ان ريونيون يدير واحد الشيء شاف بان داك الشخص خاصو فورماسيون. اذا اول حاجه كتمشي دي فورماسيون كاين ايدوكاسيون دي سالاريي اي دي كونسوماتور دي فورماسيون. وهذيك لي فورماسيون كيتعتبروا من الخدمات الاجتماعيه. يعني باش انا غادي ندير فورماسيون غادي نقري داك لو سالاريي نعاود نزيدو معلومات على داك البوست راه كتعتبر خدمه اجتماعيه واضحه دابا وكتدخل طبيعه الحال في لو رول سوسيال اللي حنا فيه. من بعد عندنا لونتربريز سيتويان اللي كنا ذكرناها في الفيديو السابق وقلنا سي اون انتربريز كي بارطاج افيك ليتا لي شارج بوبليك. بون فورما كنتكلموا على انتربريز سيتويان سي كوم لو سيتويان اون جينيرال. لو سيتويان واحد هو المواطن والمواطن كيكون كيما نقولوا عندنا واحد لو كونسيبت دونتربريز. لونتربريز عندها واحد لو كونسيبت نحاول نوضحكم بهذه الطريقه كما فهمتها انا بطبيعه الحال كما فهمنا غادي نحاولوا نوضحوها لكم بابسط طريقه. عندها واحد لو كونسيبت وداك لو كونسيبت دونتربريز من اهم لي كونسيبت هو لو كونسيبت سيتويان. وداك لو كونسيبت سيتويان كيدل على ان واحد لونتربريز كي هي ليماج اللي عندها واحد ليماج ديال مواطنه ديال مواطن لونتربريز سيتويان سي كوم يعني عندها واحد الدور كيفاش الدور في الحياة ديال المدينة. لونتربريز سيتويان a un rôle dans la vie de la cité. غادي نزيدو نعقدوها هكذا واخا يعني كنا نقولوا لونتربريز سيتويان من بين لي ريسبونسابيلتي ديالها طبيعة الحال قلنا هي كتبارطاجي افيك ليطا لي شارج بوبليك ولكن من بين لي ريسبونسابيلتي ديال لي ديريجون دو لونتربريز ما بقاتش كتسعى وراء الربح بقد ما كتسعى بقد ما ولات كتسعى على البيئه الطبيعيه والبشريه والاجتماعيه. لي زونتربريز سيتوين الوقت الحالي العصر ديالنا الحالي بطبيعه الحال كيما كيجيو
كما كيوصفوهم في الوقت ديالنا ديال العصر ديالنا الحالي، بان هاد لي زونتربريز سيتويان جاو على اساس بانهم غادي ما يهتموش، ما غاديش يسعاو عفوا وراء الربح بقدر ما غادي يسعاو وراء البيئة الطبيعية والبشرية والاجتماعية. هو الهدف الرئيسي. واحد لونتربريز سيتويان اللي كانت كتلعب واحد الدور كبير في الحياة المدنية وكان عندها واحد ريسبونسابيلتي كبيرة ديال الربح دائما وراء لا ريشيس وراء لي بينيفيس. دابا ولات ليماج ديالها الرئيسية الأساسية قدام لا سيرفاس سي السعي وراء البيئة الطبيعية البشرية أو الاجتماعية بهذا المفهوم. كنظن دابا لونتربريز سيتويان واضحة. نعاودوها بطريقة بسيطة. لو كونسيبت d'entreprise citoyenne c'est comme un rôle dans la vie de la cité. يعني هاد لو سيتويان اون جينيرال قلنا هو مواطن، ومواطن كيجي بحال واحد لو كونسيبت في لونتربريز، وهذيك لونتربريز كي ان كونسيبت سيتويان وعندها داك ليماج سيتويان كيكون عندها واحد لو رول دون لا في، وهذاك لو رول دون لا في هو السعي وراء الربح. ولكن في عصرنا الحالي لي زونتربريز سيتويان جاو بهذيك الطريقه ديال بانهم لم يعودوا مابقاوش كيسعوا وراء الربح. لي ريسبونسابيلتي des dirigeants de l'entreprise citoyenne n'est plus limité à la recherche d'un profit، ولاو كيبحثوا دابا على البيئة الطبيعية والبشرية والاجتماعية، ولاو حتى لي كونكيرون حتى لي زونتربريز اخرين المنافسين ولاو حتى هما كيتعاندوا في هذا المجال هذا. فبالتالي ولات هاد لونتربريز سيتويان بقدر ما كانت جوست ان كونسيبت، دابا ولات كتعتبر واحد لونتربريز كي اون ايماج. هذا هو الطريقه المبسطه اللي قدرت اللي حاولت نوصل لكم هاد لونتربريز سيتوين. هي فيها بزاف لونتربريز سيتوين فيها بزاف لي تيب وبزاف لي كونسيبت، واحد كيجبد واحد، ولكن الطريقه المثلى اللي نوصلوا بها لونتربريز سيتوين على حسب العصر ديالنا الحالي هي انها مابقاتش كتسعى وراء الربح بقد ما كتسعى على اساس البيئه الطبيعيه والبشريه والاجتماعيه. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليطاب ديال لونتربريز سيتوين. عندنا من بعد عندنا لو سورس دو بروجي تكنيك، ويمكن نقولوا لو سورس دو بروجي تكنيك بحال مصدر التقدم التقني. من بعض الادوار الاجتماعيه اللي كتقدمهم لونتربريز هما بعض مصدر التقدم التقني. يعني كيتقدموا تقنيا عندهم مصدر هي الجمله كتشرح راسها بطبيعه الحال، مصدر التقدم التقني. وهذاك مصدر التقدم التقني كيأهلنا نقولوا بان كاين واحد لغو اخر اللي هو كريي دي زومبلوا، واللي هي فرص الشغل او فرص العمل اللي كيجيو من هذا مصدر التقدم التقني سورس دو بروغري تكنيك. نتمنى تكون فهمتوا لغو سوسيال، ما معقدش بزاف، بسيط كما كتشوفوا. نعاودوه ما خاصنا والو، حنا نعاودوه. ليدوكاسيون دي سالاريي et des consommateurs c'est le premier rôle. On a fait le rôle social واللي هو اللي كنا دي فورماسيون بين قوسين واضحه واللي كتعتبر من الخدمات الاجتماعيه. لونتربريز سيتويان اللي شرحناها دابا هي لونتربريز كي ان كونسيبت سيتويان، وقلنا سورس دي بروغري تكنيك اللي هو مصدر تكنيك، مصدر التقدم التقني. ودزنا ثاني لي كريي دي زومبلوا اللي هي كرياسيون دي فرص الشغل وفرص العمل. ندوزو دابا لو برينسيپ دو لو اس تي. لو برينسيپ هذا حاولنا ما امكن نوضحوا على طريقه هاد الخطط المبسطه بطبيعه الحال. دابا ما كتبانش مبسطه دابا، ولكن ان شاء الله غادي نبسطوها وغادي تخرجوا فاهمين هاد لو برينسيپ لو اس تي اللي هو ساهل ماشي شي حاجه. هاد لو برينسيپ هذا اون جينيرال في لا لوسون كتلقاوه، ما عرفتش انا لي لوسون كيفاش داير عند كل واحد، ولكن لي لوسون اغلبيه لو اف بي بي تي كتلقاوه ماشي بحال هذا الشكل هذا، بقد ما هو معقد قليل باش كيتفهم. خصك معاه تفهم لهنا ومن لهنا وتسول لي فورماتريس ديالك لي فورماتور عاد باش يبدا يبان لك منين تبدا. مي بهاد الخطط ان شاء الله غادي يوضح ويزيد يبان. بون اول حاجه عندنا لو برينسيپ دو لو اس تي اللي كيقدم لنا ثلاثه ديال الحوايج. حنا غادي نشرحوهم نقراو واحد بواحد ومن بعد غادي نشرحوهم. بون برومييرمون عندنا هنا غادي نقراو لي فونكسيون. قبل ما نقراو لي فونكسيون نعرفوا شنو هو لو برينسيپ دو. عندنا لو او اس تي. شنو كتعني هاد لو اس تي؟
c'est l'organisation scientifique de travail taylorisme. Oui, le travail taylorisme. يعني هاد le système taylorisme جانب des fonctions ولكن عطى des dysfonctions. غادي نعرفوا اولا لي فونكسيون ديالو. عندنا ابرز دي فونكسيون اللي هما ثلاثه. ابخي عندنا لي ديسفونكسيون دو لو اس تي وغادي نشوفوا هاد لي ديسفونكسيون من بعد ما من بعد ما غادي نشوفوا بطبيعه الحال لي فونكسيون ونشوفوا شنو التاثير ديالهم على هاد لو سيستيم تايلوريزم، شنو التاثير اللي عطا، واش ايجابي ولا سلبي. Bon, les fonctions, premièrement une division des tâches qui conduit au travail de la chaîne. Une division des tâches qui conduit au travail de la chaîne, tout simplement تقسيم المهام des employés على طريق واحد السلسلات. يعني الى دي كوميرسيال تكنيسيان سبيسياليزون كومس كنظن الى لي فورماتور لي فورماتريس ديالكم عطاوكم تشوفوا واحد الفيلم دو شارلي شابلان، غادي تشوفوا تقسيم المهام عبر سلسلات. غادي نحط الفيلم ان شاء الله تحت لو فيديو. غادي يوضح بطريقه زوينه، طريقه مضحكه، ولكن واحد الفيلم اللي غادي تستافد منه بزاف. هاد لو سيستيم دو تايلوريزم وكيفاش كانوا لي زومبلويي في داك الوقت وكيفاش في هاد الوقت. وقيله وكنظن مازال على حد العلم ديالي مازال هاد لو سيستيم غادي مازال الناس كيخدموا بالسوايع، مازال الناس كيخدموا اون ديفيزيون باغ دي تاش على حساب دي شين، كل واحد في البوست شاد واحد ما اعتبرهم بحال سلاسل، يعني سلسلات. كل جروب عنده واحد السلسله في شي اونتربريز. بون اولا عندنا لا فونكسيون الاولى كتعني تو سامبلومون تقسيم المهام. عندنا الثانيه اون ستركتور هيرارشيك ريجيد. لا ستركتور هيرارشيك ريجيد يعني chaque responsable je pense chaque responsable est chargé de pourquoi pas diriger uniquement les salariés qui lui sont abandonnés. En arabe يمكن لي نشرح لكم على اساس ان كل مدير مسؤول، داك المدير كيكون مسؤول على توجيه لي زومبلوي ديالو، يوجههم بطبيعة الحال. ولكن هاوتاني كل موظف يعني كل امبلوي هاوتاني في نفس الوقت يمكن له يتسأل على الرئيس ديالو. كنظن هذا هو الاخر ديفينيسيون صحيحه ديالو. يعني كل مدير مسؤول على توجيه لي زومبلويي، وكل موظف كيختار التساؤل زعما المساءله على الرئيس ديالو اللي عنده، يتساءل عليه ويعرف شنو هو. هذه كنظن موفيس افير غادي نشوفوها في لي ديسفونكسيون بطبيعه الحال. عندنا troisième fonction c'est une rémunération individuelle basée sur le rendement. يعني rémunération individuelle c'est comme تعريف او عفوا تعويض الفردي على اساس الاداء. يعني كيعوضوك تعويض لو برينسيپ دو تايلوريزم جا على اساس انه يعوض الفرد على اساس انه غادي يخلص، ديجا كون مخلص وغادي يعوضو. بعد ما شفنا الفونكسيون اجي نشوفوا لي ديسفونكسيون دو هاد لو برينسيپ دو تايلوريزم. بون اول حاجه عندنا موفيز كاليتي دو ترافاي. فاش كيتقسموا les divisions كما قلنا دي tâches et bien les structures hiérarchiques تعطينا une mauvaise qualité de travail. هادشي اللي كيحاربوا بطبيعة الحال هاد لو سيستيم تايلوريزم اللي كيحارب. ابخي عندنا l'absentéisme الغياب et grève لي غريف اللي هما الاضرابات. يعني لو برينسيپ دو تايلوريزم عمل هاد لي 3 فونكسيون اللي حنا اختصرناهم وخلينا غير 3 باش يحارب هاد لي 3 dysfonctions. Je pense d'abord le principe de taylorisme, à la fois l'organisation scientifique du travail taylorisme, واضح. كنظن دابا ماشي كلشي باين ياك، ولكن قبل اجي سيدي نعاودو كلشي مع زيرو شنو كنا كنقولو من الاول. اول حاجه قبل ميرسي بلاتي علينا سيدي قلنا l'entreprise. تعريف l'entreprise وقلنا داك l'entreprise est un agent économique
ou bien système organisé, dont la fonction principale c'est la production des biens et services, la production des biens consommables qui sont destinés les biens et services qui sont destinés à être vendus dans le marché اللي قلنا بأنهم غيتباعوا في المارشي ياك. شفنا لو سيستيم ولو سيستيم قلنا هو l'ensemble des éléments qui sont impliqués يعني واحد العناصر اللي منظمة لواحد الهدف معين، منظمة على أساس واحد التفاعل ديناميكي على حسب الشرح اللي عطاونا في لو سيستيم. Après شفنا لي رول دو لونتربريز، شفنا لو رول ايكونوميك، لو رول سوسيال. عطينا ثلاثة ديال لي رول ايكونوميك. قلنا لا ساتيسفاكسيون دي بوزوان دي كونسوماتور اللي هما لي كليون، ارضاء لي كليون. شفنا حفظهم غير على الاساس ساتيسفاكسيون دي بوزوان دي كونسوماتور بركه. الا حفظتيهم نهار الامتحان غتعرف كيفاش غير تكتبها في الاخر غادي تعرف تشرحها. هما اصلا كيعطيوك غير عطيني 3 رول 2 رول صافي. ريباراسيون دي ريفوني انه هو توزيع الدخل. ريشيرش دي بروفي دوافع الربح. شفنا لو رول سوسيال اللي هو ليدوكاسيون دي سالاريي عبر دي فورماسيون واللي كتعتبر من بعض الخدمات الاجتماعيه. شفنا لو سورس دي بروغري تكنيك اللي هو مصدر تقني او التقدم التقني. شفنا لونتربريز سيتوين وشرحناه على اساس انه واحد لو كونسيبت دونتربريز اللي انه كان ما بقاش كيسعى وراء الربح بقد ما كيسعى وراء البيئه الطبيعيه وطبيعه الحال البيئيه والبشريه والاجتماعيه وما غير ذلك. وشفنا ايضا لا كرياسيون دي زومبلوا اللي هما فرص الشغل. اخر حاجه شفنا لو برينسيپ دو لويستي دو لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي تايلوريزم. وقلنا دو ترافاي تايلوريزم جا على اساس دي فونكسيون ويحارب بعض لي ديسفونكسيون اللي ذكرناهم في التالي. وقلنا بعض دي فونكسيون ديالو هو توزيع المهام او تقسيم المهام، التعويض الفردي على اساس الاداء، وداك لو ستركتور هيرارشيك اللي قلنا ان كل مدير مسؤول على توجيه المنظم ديالو، وكل موظف بطبيعه الحال يخضع للمساءله ولا التساؤل يعرف فين كاين الرئيس ديالو الوحيد. شفنا لي دوز فونكسيون واللي قلنا بانه كاين الغياب، الاضرابات، و لو بوين الاولى اللي قلنا موفيس كاليتي دو ترافاي. نتمنى ان شاء الله نكون وضحت لكم وقربتكم من هاد لو شابيتر هادي. نتمنى ما كنتش قصرت في حقكم، قبلوا عليا الا نقصت شي معلومه الا شي حاجه قلتها خاطئه. الايميل وواتساب بيزنس كيف العاده راهم تحت لا فيديو. جو فو ريميرسي بور فوتر اتونسيون، بون شانس. ما تبخلوش علينا بشي لايك شي سبسكرايب، علاش لا الا عجبكم لا فيديو الا استفدتوا. ان شاء الله كلشي خدم، كلشي يوصل لداكشي اللي باغيه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.